حتب عنخ وجاء سنب. معاكم عمرو أحمد خالد. طيب يا اخوانا، نتكلم عن حاجة اسمها مقامات النفس. وخلي بالك انه احنا عايزين نتدارك الزمن. يعني شنو؟ في الزمن السريع ده عايزين نوصل لك اسهل طريقة انه انت تقدر تمارس التأمل وتقدر تختلي مع نفسك وتقدر تصل للنقطة اللي احنا بنتكلم عنها، ألا وهي جهاد النفس أو ممارسة التأمل. هنتكلم عن نقطة تانية اللي هي مقامات النفس. في الهند بيسموها الشاكرات. يعني شو شاكرات؟ شاكرا يعني ويل، حاجة بتدور. في 7 شاكرات في جسم الإنسان. الكلام ده وين؟ الكلام ده في التعاليم الهندوسية، في الديانة الهندوسية. نجي لمحل منطقتنا هنا حنلقاها تدعى مقامات النفس، وهم 7 مقامات. وفي فيديو او تسجيل صوتي قصير كده انا عملته، وارجو انه انت ترجع تشوفه، لانه فيه ال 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 كل اسم لكل مقام. المعلومات دي يا اخواننا ما معلومات جديدة، بل هي معلومات قديمة، وهي لم تبدأ بدين معين، بل هي معلومات روحية خالصة. يعني معلومات روحية مجردة. أي زول يمارس التأمل بيصل للحاجة دي. فسميتها مقامات النفس، سميتها شاكرات، سميتها تشي كونغ اللي في الصين. كلها تسميات لحاجة واحدة. الموضوع ده بيقودك للاتصال، اللي هي الحاجة اللي احنا عايزينك تصل لها، مش كده؟ الاتصال ده بيحدث عندما تمارس التأمل وتراقب التنفس بتاعك. مرة تانية، الحاجة دي مهمة عشان تقدر تسمو بروحك. نعيدها تاني دي. الحاجة دي مهمة عشان انت محتاج انك تسمو بالوعي بتاعك، وتقدر تفتح مجالات ما كانت مفتوحة عندك. ونرجع لكلام ربنا لما قال لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، مش كده؟ إذن المطلوب منك إنك تقعد وتراقب التنفس بتاعك 5 دقائق، دقيقتين، ما مشكلة. اليوم اللي بعده هتتطور، وهكذا وهكذا وهكذا. من المهم جدا تعرف إنه الحاجة دي ما عندها معنى رومانسي. يعني احنا بنتكلم هنا عن الهدوء والسكينة والتأمل، ونمشي الشاطئ نتأمل. لا، احنا بنتكلم عن ارتباطك الرباني، وبنتكلم عن الأجوبة، عن الأسئلة اللي أنا ما بقدر أجاوبك عنها ولا زول بيقدر يجاوبك عنها. فأنت ما محتاج لإمام جامع، لجورو، لتشي كونغ ماستر، لزول معلم روحي يوريك انت حياتك هتقدر تسيرها كيف لو انت بتقدر تسير حياتك بنفسك. الفكرة هنا انه تقدر تسير حياتك بنفسك. بكرر تاني، الموضوع ده ما عنده علاقة
التخيلات. الموضوع ده عملي وبراكتيكال جدا، زي تمرين العضل. 1 2 3 4، دي حاجة براكتيكال، حاجة عملية، وده زمن براكتيكال وزمن عملي. فالموضوع ده ما عنده ارتباط بالخيال، ما عنده ارتباط بالطاقة الإيجابية، الطاقة السلبية، الكلام اللي انت بتسمعه من الناس اللي بيتكلموا على الحاجة دي بطريقة سطحية. فأنا بحاول أديك الزيت يا حبة، نقشتني؟ الزيت إنه أنت تقعد وتراقب التنفس بتاعك، فما تسمع الكلام حاليا للأسف. الكلام في الدين بقى ممل. أنت بتمشي الجامع بتسمع نفس الكلام بيتقال، خطبة الجمعة نفس الموضوع، هتفتح التلفزيون هتلقى نفس الحاجات. دي اسمها المين ستريم ميديا. دائما في حاجة اسمها المين ستريم ميديا، وفي حاجة اسمها الانترنال ميديا او الانترنت او اليوتيوب اللي احنا حاليا بنعمل فيه الفيديو ده. انت بتفتح اليوتيوب بتسمع الكلام اللي ما بتسمعه في التلفزيون. نفس الفكرة بالنسبة للتعاليم الروحية. انت لما تفتح التلفزيون هتسمع كلام وقصص وحكاوي، لكن لما تفتح اليوتيوب تفتح قناتنا هنا بتسمع كلام جديد ما سمعته قبل كده. وما تستغرب اذا الكلام ده ما وصلك قبل كده، لانه انت ما كنت جاهز له. لكن حاليا انت ما دام فتحت اليوتيوب وفتحت الفيديو ده، انت ما فتحت الفيديو ده صدفة، انت فتحت الفيديو ده لانه انت مقدر لك انك تسمع الكلام ده، لانه الكلام ده معني انه يغير حياتك تماما. اتمنى ان النقطة دي تكون وضحت. لحد ما نتقابل تاني انا بقول لكم حتب عن وجا سنة.